شكرا، شكرا على وجودك في حياتي وعلى كل خطوة معايا، حتى لو أحيانا بسبب ضعفي بقول إنك نسيتني. شكرا لأنك أمين وعمرك ما بتتغير رغم قساوتي وبعدي عنك. شكرا لأنك بتستجيب لطلباتي اللي عارف إنها لمصلحتي، ومش بتستجيب لطلباتي اللي بتكون مش لخيري وبتقولي ستفهم فيما بعد. شكرا لأنك عارف قدرتي وطاقتي، ووقت ما بتلاقيني خلاص مش قادر بتيجي تطبطب عليا وتقولي أنا معاك وكل خيرك، تشدد وتشجع. شكرا لأنك بتدبر حياتي بطريقة عجيبة وبتحل كل مشاكلي كأني وحدي وضوح حبك. شكرا على بيتك المفتوح لينا في كل وقت، على نعمة القداس، على نعمة المذبح بقوته العظيمة، على جسدك ودمك الأقدسين. شكرا على وقوفك معانا في مذاكرتنا، في امتحاناتنا، في نتائجنا، في شغلنا، في مشاكلنا، في متاعبنا. شكرا لأنك إله حنون، رؤوف، طويل الأناة، محب الخطاة، بتلتمس العذر دايما، حاسس بولادك. بجد شكرا على كل حاجة. شكرا لأنك إلهي.